بنكسل كلنا نقوم نعمل حاجة حلوة. تعالى اوريكوا ألذ وأسرع كيك في دقيقتين وبكذا نكهة. يلا نبدأ بكيكة الشوكولاتة. أنزل ب4 معالق دقيق كبار، عليهم نص معلقة بيكنج باودر صغيرة، عليهم معلقتين سكر كبار، عليهم معلقتين كاكاو كبار، عليهم معلقة نسكافيه صغيرة، وقلب. أنزل عليهم ببيضة، 3 معالق لبن كبار، ومعلقتين زيت كبار، واخلط كويس. كده كيكة المج جاهزة. هزينها بصوص شوكولاتة سهل وبسيط، عبارة عن معلقتين لبن مكثف عليهم معلقة كاكاو صغيرة، وبكده هتاكلوا أحلى وألذ كيكة شوكولاتة. ممكن كل واحد يزينها بالطريقة اللي تعجبه، ممكن كمان تحطوا عليها نوتيلا، ممكن فاكهة اللي تختاروها، ممكن كمان مكسرات. وبكده نكون جهزنا أول كيكة. نيجي بقى لكيكة اللوتس. أنزل بالبيضة، وعليها معلقتين الزيت الكبار، وبعدين 3 معالق اللبن الكبار، وعليهم رشة الفانيليا، وبعدين 3 معالق اللوتس، وقلب. وانزل بمعلقتين السكر الكبار، وعليهم 4 معالق دقيق كبار، ونص معلقة البيكنج باودر، واخلطهم كويس. انا هنا زينتها بمعلقتين زبدة لوتس، وحطيت عليها بسكوتة لوتس. اسيبكم بقى وادخل اكلها. ودي بقى اخف كيك فيهم، كيكة جوز الهند. انزل بمعلقتين سكر كبار، عليهم 4 معالق دقيق كبار، عليهم معلقة جوز الهند، عليهم نص معلقة بيكنج باودر، ورشة الفانيليا، وكمان معلقتين لبن كبار، عليهم معلقتين زيت كبار، وقلب واخلطهم كويس. وكده خلصت معانا الكيك. نزينها برشة جوز الهند وقطعة أناناس. الكيك ده بقى للناس اللي بتحب المكسرات. أنزل ب3 معالق لبن كبار، عليهم معلقتين زيت كبار، عليهم معلقتين سكر كبار، عليهم 4 معالق دقيق كبار، وشوية مكسرات، ورشة الفانيليا، ونص معلقة البيكنج باودر الصغيرة، وقلب. أزينها برشة شوكولاتة وشوية عين جمل، وبكده تكون خلصت معانا الكيكة. وبالهنا والشفا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتقولوا لي ايه اكتر كيك عجبتكم.